كتير بريشر. رولت طونطون، رولت إلسي. او ماي جاد. طيب أنا شو أول شي عم تسألني؟ بالترتيب بدك خبرك شو درست بالجامعة. نقزك عملت Public Administration بالAUB Political Studies، سو هيدا أول شي درسته. كنت قبله عم بعمل English Literature، بس أنا عم بعمل Political Studies مثلت أول مسرحية إذا بدك بالجامعة، غير إنه كنت من قبل أرقص بمهرجانات أرطبة، بس بعدين رحت على اللبنانية وعملت دراسات عليا تمثيل وإخراج. ففي عندي باك جراوند كتير غريب، بس أنا أول شي أنا ممثل، وهيدا اللي أكتر شي بحب أعمله، لأنه أنت عم تمثل وبالأخص على المسرح. في كمية من الحرية الهائلة اللي فيك توصلها للعالم اللي قاعدين معك بنفس الصالة، لو كانوا قاعدين بآخر كرسي بتاخد العقل. وبعتقد هيدي الحرية هي من أحلى الأشياء اللي معقول حيالله فنان يحسن هو عم يعمل شغله. وأنا عم مثل على المسرح في عندي هيدا الإحساس بالحرية which is fabulous. أنا ماني جاي من عائلة غنية، فكان هيدا الموضوع كتير فيه قلق، إنه لازم نحن ندرس نكون منتجين ونقدر نكفي حالنا، مش نوقع بنفس المشاكل اللي هن وقعوا فيها. بعدين اكتشفوا إنه لا، حلو الواحد يكون عم يعمل شي بحبه. كانوا على طول يجوا يحضروا المسرحيات، كل الشغل اللي عملته. والبابا وقت اللي توفى توفى يوم الافتتاح تبع مسرحية حرب طروادة، وكنت حاسس انه ما بدي ما اروح على العرض، وانه لازم اعمل الافتتاح، وعملته. يعني البابا توفى 8 الصبح، انا من عشية كنت بالمسرح، وبتصور انه كان عم يحضر. انا اكيد في فترة كنت فكر انه انا لازم اكون نادم على اشياء، وبعدين فجأة قررت انه ما في محل للندم بحياتي. الاشياء اللي بدي اقرر اعملها مسؤوليتي انه انا قررت اعملهم وما يكون في ندم. وبعدين الاشياء بتتحول وبتصير مختلفة، وبصير رؤيتك للحياة ولكيف بتشوف الاشياء مختلفة كلياً. كتير أوقات بيكون مطلوب مثلاً نعمل أشياء كتير اكسترافاغانت، ويمكن أوقات أحلى شيء بالاكسترافاغان هو السمبلسيتي. مرة كنت عم بشتغل مع جيرار أفيديسيان الله يرحمه، قال لي بشارة، على طول لما بتكون عم تاخد صورة كتير مهم تحط one element، هيدا الاليمنت هو بيصير الستار تبع اللقطة. في اشياء كتير بتعلمها من كل المخرجين اللي اشتغلت معهم. اشتغلت مع رجاء عساف كتير، في اشياء كتير تعلمتها منه بالاخراج، وين الشغل لما بيكون عنده صبغة عامة لازم نعرف نحافظ عليها لو شو ما كلفت. وقديه انت بتكون تعبان بالشغل، العالم رح يشوفوا ويقدروا هيدا التعب، وما رح فينا نرضي كل الناس. أول مرة عملت اكشلي تياب لمسرحية كان مع رجاء عساف، وكانت Waiting for Godot بمسرح بيروت اللي سكر ورجاء عساف بطل بلبنان. أنا وبالجامعة بصفوف الديكور والأرسنيك والكوستيومز اكتشفت إنه أنا كمان كتير بتسلى بهذا الشيء، وصرت من هونيك جمع واكتشف أكتر. ما بعرف على القد كم قطعة ثياب عندي، بس أكيد فوق 10,000. هيدا الشيء أكيد. وعطول في أصفر وين ما برمته. طيب أوكي، شو بدكم تعملوا لي تيست مثلا؟ إذا بعرف لاقي عن جد شيء قولوا لي شو بدكم. فينتج بيسز هن قطع عندهم تاريخ، قصة، ديزاين، قصات معينة، وهيدول الاشياء هن اللي بفتش عليهم عادة لما بكون عم فتش على collectible items. في تياب بتروح على تصويرات، على مسرحيات، على دعايات، على افلام سينما. usually العالم لما بيجوا لعندي بيعرفوا لانه بكون حدا مخبرهم،
لو ما بدي هيدا الشي كنت أخذت محل على الطريق وين كل العالم فيها تشوف. في كتير أغراض أخذتهم من خزانة الماما والبابا، كتير أغراض أنا كتير بحبهم لأنه they're unique pieces. بعدني مبلش بحس حالي كل ما بظهر يكون عندي هيك طالع عبالي اشتري فينتج، بحس حالي انه هلا انا مبلش لازم لاقي احلى قطعه. بدكم فرجيكم فستان عرسها للماما. قالوا له يا بشارة كيف عملت هيك؟ قال لنا خزانة أمي. بشارة طالع مثلي، بحب الثياب، بحب اللبس، بحب من أنا وصغيرة بحب الرقص، بحب التمثيل. كنت بدي مثل مع أبو سليم كلهم بتضيع أيامه لأيامي. حتى ابني وقت فات ليمثل أو يعمل شيء يقولوا لي مش عيب عليكم؟ قل لهم أنا بحب هيك. واستعملت ببشارة يقولوا لي إذا استحليتي شيء بدك تاكليه أحلى ما يطلع بالصبي. بشو توحمتي علي؟ على الحامض. هذه أهلي عندهم هيدا المود تبع إنه الفن قديش حلو وقديه فيه يأثر على حياة العالم بطريقة إيجابية، كان موجود بالإحساس العام تبع وجودهم هن. المدينة مع كل عجقتها بحاجة لشي يكون عم يجملها، لأنه المدينة فيها شي كتير بروتل، وحشة. كيف تتحرك وكيف تتصرف، والعالم قد ايه بيكونوا سريعين وما بينتبهوا على بعض. وهلأ مع كل شي عم بيصير صار كتير واضح إنه الفن عنده أهمية كتير كبيرة بشو بيقول للعالم وكيف بيساعدهم يتخطوا كتير مشاكل. حتى لما بكون في عاتمة أنا بدي ضوي شمعة وأخلق ضوء حولي وحول العالم اللي حدي، ومنه هين.